تخيلي لو حياتك كلها عدت من غير ما تشوفي الدنيا بعينيك، لحد ما يجي يوم ضوء جديد يفتح لك أبواب ما كنتش بتتخيلها. سارة بنت صغيرة من حي شعبي في قلب القاهرة، عمرها 8 سنين، لكن طول حياتها ما شافتش الدنيا غير من ورا زاز شباك أو من خيال حكايات أبوها. مرض منعها تمشي وتلعب وتركض زي باقي أطفال عمرها، بس قلبها ما منعش تحلم وتفكر. كانت دايماً بتسأل أبوها: يا بابا، ممكن تحكيلي عن الدنيا برا البيت؟ فيها إيه؟ وكان دايماً يرد عليها بابتسامة هادية: الدنيا جميلة يا قمر، بس محتاجة صبر وقلب مفتوح عشان تفهمها. سارة كانت بتتخيل كل كلمة، تحس بالألوان، الريح، بوداعة صوت العصافير اللي ما سمعتهمش قبل كده. عاوزة تعرفي إيه اللي حصل فعلاً لما الهوا لمس وشها لأول مرة؟ تعالي استني معايا، دوس ليك واشترك في القناة وتعالي أقولك. يوم من الأيام أبوها جه معاه كرسي متحرك وقرر يخرج بيها على شوية من العالم الكبير بره البيت الضيق. لما طلعت على الشارع شمت ريحة ورد في الجنينة القريبة، وحست بالهوا يعانك وشها ببرودة لطيفة. دموع فرح نزلت من عينيها مش قادرة تمنعها. كانت كأنها بتحس أول مرة إن الدنيا عندها حياة تانية، حياة مليانة ألوان وصوت وضحك. ضحكتها كانت صافية، كأنها بتقول: أنا موجودة والدنيا دي ليا. هو كانت لحظة سحرية بين البساطة والجمال اللي في تفاصيل الحياة اليومية اللي كنا بنستهوين بيها. ساعات الحياة الحقيقية مش في اللي بنشوفه، لكن في القلب اللي بيحس وبيفرح. الناس حواليها كانوا بيبصولها بنظرات غريبة، مش فاهمين فرحتها العميقة دي. مين قال إن السعادة لازم تكون مظاهر؟ سارة جواها كانت مليانة بقصة شجاعة، قصص صبر وأمل عمره ما مات. علمتنا إن كل واحد فينا ممكن يعيش أوقات صعبة، بس يلاقي في قلبه نور بيخلينا نعيد اكتشاف الحياة. لو فتحنا قلوبنا شوية هنعرف نسمع الحكايات اللي ما بتقولهاش العيون. يمكن لازم نبعدين عن الأحكام السريعة ونبتدي ندي فرصة لكل حد يحكي قصته بطريقته. يمكن نلاقي جمال مخفي وجوه الروح يستاهل نعيشه ونحبه. القصة مش بس قصة بنت صغير، دي قصة كل واحد فينا، عن الأمل، الرحمة، وقوة القلب. سارة ورغم كل الظروف اللي مرت بيها علمتنا معنى الفرح الحقيقي اللي جوه قلبنا، واللي بيظهر لما ندي نفسنا فرصة نعيش اللحظة ونحب الحياة. الفرح مش شرط يكون ضحك عالي، أوقات بيكون دمعة هادية وبسمة نابعة من الأعماق. لو فتحنا قلوبنا وسمعنا لبعض أكتر، هنقدر نغير منظورنا عن العالم وعن الناس